شو لهلا بعدها نايمة؟ المعلم صار سأل عنها مرتين. نورة، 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 نورة. ليش شو عامل فيها للبنت؟ ولا شيء يا معلم، أنا خدرتها لتنام. شو بلا مخ؟ شو بلا مخ؟ البنت ما فيهاش نبض. ماتت، ماتت. معلم، شو في؟ هيدا الغبي اللي كان عم يحرس البنت، شو بو؟ احكي. معلم، البنت لا من تمها ولا من كمها. شو يعني لا من تمها ولا من كمها؟ ها؟ ما بعرف يا معلم، فت لقيته مخدرة. مخدرة صح هو؟